السلام عليكم. قالوا ناس زمان: النار تغلبها الماء، والماء تغلب العقبة، والعقبة يغلبها الفارس، والفارس تغلبوا مراته، والمرأة يغلبوها ولادها. وقالوا ناس زمان: كبر المريض ينسى دواه، كي الكلب ينسى اللي رباه، وكيشبع الجيعان ينسى الخير اللي كلاه. وقالوا زمان: الزيتونة تعطيك الزيت، والمرأة الحرة تعمر البيت. وقالوا زمان: وكان جات كلمة سامحني ترجع اللي فات، راهي كلمة البركة فيك ترجع اللي مات. قالوا زمان: الغراب ما تعاشروا، القرد ما يتربى، ورخيص يبقى رخيص لو كان بالذهب يتغطى. نتمنى الامثال ديالنا يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم، وبطبيعة الحال اللي عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.